قالوا الاولين في الصيف طيح طب العاقل للشتا، فضيحه مستوره ولا غنيمه مكشوفه. الفقيه اللي قبل الجمع عاد في الحصاير طامع، عمر داود ما يعاود. صاحب بلا طمع منو ما تشبع، اللسان ما فيه عظم، اللي كيشوف غير في السماء ما يمشي حتى يطيح في البير. اللي تخليك خليها، الكرش غرارة ورباطها عقل، وشحال ما طال الليل كيطلع النهار. تغدى وتمدى ولو بقسمين، تعشى وتمشى ولو بقدمين. طاحت السمعة علقوا الحجام، عشرة الناس يشيبوا الراس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.